السلام عليكم. زعما خرجت الواعرة وقت. المهم فتحوها. السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم تفوتوا رمضان مليح، ان شاء الله راكم تسمعوني مليح. Bon، معايا عيسى اليوم. شكرا عيسى على l'initiative، راح يفيلميني باش ما نكونوا شوية à l'aise وما تشوفوني bien وما تكريتيكيوش بزاف. Critique بزاف راهم في ال commentaire خويا، راني تمسخر بركا. Bon، اليوم présentation de la Clio 4، Clio 4 TCe، اللي هي سيارة استعملها انا personnellement بصفة يومية، يعني quotidiennement. تقدروا تقولوا من كيفاش شراها؟ درهم اليوتيوب. المهم نعاودو نولو. Alors، Clio 4 TCe Limited، ماشي GT Line، couleur blanc nacré. Blanc nacré هذا واش معناتها؟ Blanc nacré معني يجي perlé كلي رايح في الكاطو هذاك تاع الطريا، واسمو عيسى. معليش. كاطو تشاراك هذاك تاعكم تشاراك. Blanc nacré كيما كنتم تشوفوا perlé خويا. Blanc nacré، couleur blanche nacrée. كاين في TC في la Clio 4 كاين TCe، في Limited كاين TCe وكاين dCi وكاين GT Line. GT Line مبدله، ماشي هكا. TCe وال dCi كيف كيف، le même design، غير الموتور اللي يتبدل. انا هذه TCe ماشي dCi. TCe sont très rares، ما كاينش بزاف، ماشي كيما dCi اللي كاين شبوعي. ودوك نهضروا شوية على spécificités تاع الطوموبيل هذيك. المهم نبداو من اللور عيسى ولا ب l'avant؟ نبداو من التيري برك، نبداو من اللور. تقدر تهضر عيسى، يعني normal. لا لا، راه المهم انت la vedette. L'arrière se présente comme ça. Bon، ال design تاع اليوم ما تبدلش من 2014، 2013، من la sortie تاعها في 2013 ما تبدلش، le même design، برك بدلوا لها شوية تفاتف في هذا ال restylage هذا خفيف. وهي خارجه la Clio 5، خرجت في l'Europe، مازال برك ما خرجتش عندنا. ان شاء الله bientôt تخرج عندنا la Clio 5 اللي بدلوا لها l'extérieur comme l'intérieur. Bon، واش عندنا؟ عندنا l'arrière فيها détecteur de recul، فيها la baguette هذه بال chromé. في GT Line ماشي chromé، في GT Line نجي مصبوغه ب gris souris. فيها هذا ال pare-chocs في الكحل spécifique تاع هاد la Clio GT Line. ال pare-chocs تاعها، Clio GT Line، ال pare-chocs تاعها مبدل شوية على هذا. وفيها sortie d'échappement كبيره. GT Line فيها sortie d'échappement كبيره. فيها les vitres surteintées، يعني شوية fumées l'arrière. L'avant لا لا، غير هذا la lunette arrière، pare-brise arrière، وهذا les deux vitres. Bon، فيما يخص la jante، فيها une jante aluminium brossé وكحله. Bon، سمحوا لي، الطوموبيله شوية مغبره، صح، الله غالب. فيها la jante كحلة و aluminium brossé كيما راهي تبان bien فيلمها في الواعر عيسى. فيها هنا la baguette هذه بال chromé، la baguette هذه بال chromé، وفيها la baguette هذه بال chromé ثاني. GT Line ماشي chromé، GT Line تجي مصبوغه couleur gris souris ثاني. Bien، ان شاء الله prochainement ان شاء الله نفيلميو، نسيي نفيلمي GT Line. هي كاين كيفاش نفيلميها، بصح صعبت لي parce que ما لقيتش الوقت، ما لقيتش le bon timing، parce que ماشي تاعي وكذا، لازم نافيغيها. وخير من اللي نروح la maison ما نفيلميها à l'aise هكا في الدار، خير من اللي نفيلميها في ال showroom. ال showroom مزيره الحال. المهم فيها هذا ال rappel هذا Limited، يعجبني هذا، je l'aime bien، يعجبني هذا ال rappel. فيها c'est bon pour le côté l'avant، فيها des شو rétroviseur؟ Rétroviseur. عاودوا لي rétroviseur. Rétroviseur مصبوغ بالكحل، couleur واحدة اخرى على carrosserie، وكاع يجو هكذا، تجي مصبوغه بالكحل. وشنو؟ شوف La poignée، bon، Clio على بالكم normalement هذه la poignée ماشي هنا خويا، non، poignée هذا. Merci. Bon، نروح l'avant تاع la voiture. هاي عيش l'avant تاع la voiture se présente comme ça. كيما قلت لكم، la Clio jamais تبدلت. ملي خرجت عاودوا لها برك restylage. في ال restylage هذا واش داروا؟ عاودوا لها pare-chocs، عاودوا لها les feux antibrouillard. Bon, les feux antibrouillard يجوا هنا، وهذا c'est pas des feux antibrouillard, c'est des feux jour à LED. هنا فيها ال LED، وفي GT Line، ال LED يجي في ال feu، يجي هنا. كاين les LED في ال feu و les feux xénon, bi-xénon، la totale. هذه ما فيهاش xénon, bi-xénon، هذه فيها des feux halogènes normal تاع اللومبا خويا، لومبا تاع 3000 ودور. Normalement c'est bon، كملنا مع l'extérieur، كملنا مع برا. ما فيهاش détecteur avant. هذا ما كان. Bon، نشوفوا الموتور ومن بعد ندخلوا l'intérieur. ياك هاي كيف؟ Bon، الصوالح اللي يعجبوني في هاد الطوموبيل واللي ما يعجبونيش. دوك نهضروا على الصوالح اللي يعجبوني واللي ما يعجبونيش. اللي يعجبوني مثلا c'est une citadine، الطوموبيل صغيرة وكاع، وما prix تاعها par rapport les autres citadines اللي كاين في الجزائر، يعني je pense que c'est parmi les meilleurs rapport qualité prix. فيها vérin، يعني خطات في الاوديات ما تصيبش vérin، و Clio هذه فيها vérin. ال vérin هذا يعني ما تكاليش ال capot، غير تفتح ال capot، غير تفتحو يطلع direct. وجا الشيباني. Capé. عدنا، السلام عليكم. Alors هضرنا على ال vérin، قلنا بلي ال vérin تلمنا في الشباب هكا باحترام خويا، باحترام. فيما يخص ال bloc، فيها un petit bloc، فيها un petit، ما يخلعكمش هكا parce que هو صغير، فيها un petit bloc. Bon، هكا فيها داخل، ها هكا فيها un petit bloc 3 cylindres turbo، turbo 90 chevaux، 90 chevaux. فيما يخص ال bloc، نتوما كي تقولوا bloc 3 سيلاند تقولوا بلي بالك ضعيف منا. لا، بكل صراحة أنا شوكاني، يمشي مليح، عنده شنو؟ عنده une bonne reprise، عنده une très bonne reprise. Bon، ماشي ثاني ماشي طيارة، ماشي RS 6، ولكن normal خويا، سيارة تاع la ville كذا منا. بالك نقول لكم ماشي تاع voyage هكا long trajet باش تمشي لك bien مشارجيها، non، ماشي طوموبيل خشينة تاع الصح خويا، normal تاع تمشي بها كل يوم وكاع انتيك في الشباب ما déplacer بها انتيك 90 يكفي je pense. Sinon هذا باش كاين في ال motorisation، ما كاش واش فيها، ما فيهاش ال cache، ما فيهاش cache moteur. Bon، Renault la majorité ما فيهمش cache moteur على حسب معلوماتي وعلى حسب les vlogs اللي شفتهم وكاع، يعني même ال Clio RS، ال Mégane RS ما فيهمش، والله اعلم. على حسب معلوماتي قال لك يشوفيو كي يديروا لهم ال cache. Donc قرا كي قرا داروا les études كذا من تاع رونو، شافوا بلي نحو ال cache c'est mieux. بصح فيها هاد الحبوبه هذا هنا في ال capot، فيها هاد cache ولا ما عرفتش كيفاش يسموه. اللي يعرف اسمه ولا كاش mécanicien ولا كاش tôlier ولا يقول لنا اسمه في commentaire، يعني يفيدنا خويا. Voilà، دوكا ندخلو l'intérieur. فيما يخص les options، les options فيها déjà ال keyless. ال keyless كيف كيف انا ما كنتش نستنى فيه في ال Clio Limited parce que هي الاولى كاع اللي تقلع في les Clio، يعني الحطبه نقولوا عندهم. فيها كاع les options، فيها ال keyless. دنيش. Bon، ال keyless normalement تضرب هكا تنفتح. دوكا كي غلقتها بالكارطه صافي ال keyless ما تمشي، mais تابوي على هاد القفله تنفتح الطوموبيل. من كي تكون رايح تروح برك وتخلي الكارطه في جيبك تنغلق. فيها seuil de porte، فيها Limited. Bon، هذا aluminium brossé، راه فيه برك واحد الفيلم، راه فيه film bleu، c'est pour ça راه يتبان bleu، بصح هو aluminium brossé في الحقيقة. فيما يخص les portes، bon، فيها les poignées en aluminium. شوف. Plastique style aluminium، c'est pas de l'aluminium، هذا بلاستيك رايح في الالومنيوم. فيها quatre vitres électriques، هنا نتمنى تبلوكي les vitres. فيها les rétroviseurs électriques و rabattables électriquement. فيها هنا les la mousse هكا طري شويه، وهنا plastique dur، mais normal، c'est citadine، هذيك هي، ما نسرقوش. Bon عيسى، فيلميها تشوف هكا globalement منا، ومن بعد ندخلو لداخل. قال ما كان لا نركب، ما كان لا نركب. شوف، bon، ça se présente comme ça. Les sièges couleur noire، كلش كحل داخل، ما فيهاش زعما les boutons كيما زعما Clio، Clio زعما كيما واسمها Clio GT، فيها شوية les couleurs داخل، فيها شوية ال bleu. Par exemple Polo Beat فيها plusieurs couleurs داخل، معمره les couleurs، mais bon هذه رايحة كاع في الكحل sauf toit، ما فيهاش ciel de toit noir، فيها ciel de toit normal classique. فيها les sièges، ils sont assez confortables، يعني مليحه، لاباس، قاعدة antique، les sièges confortables، مخيطين، فيها شوية des lisérés شوية خياطة surpiqûres كيما يبانو gris، فيها des surpiqûres gris كيما يبانو في les sièges، او يبانو bien comme il faut. فيها quelques motifs في ال siège كيما يبان ثاني quelques motifs. Sinon هذا هو siège هكا داير، وفي ال confort ولا لاباس. فيها ال pommeau de vitesse، pommeau de vitesse en aluminium و agréable ثاني. فيها boîte 5، هذه ماشي boîte 6، boîte 5 contrairement على ال GT Line فيها boîte 6، وموتور ماشي كاع كيف كيف، الموتور مبدل، plus puissant و ديزل، هذه essence. فيها هنا la console centrale piano black، la console centrale piano black، فيها هذا écran digital، وفيها هنا climatiseur، climatiseur automatique. هنا les degrés تريغلي، وهنا اوتوماتيك. فيها les boutons باش كيف كيف les fonctionnements هادو simples normal. هنا هذا بالالومنيوم تاع ال frein، وفيها قفله هذه éco، فيها قفله هذه éco باش تيكونوميزي لك l'essence، تيكونوميزي l'essence. في la ville وكاع مليح ديروها، بصح تنقص la puissance، تنقص بزاف par rapport كي تكون بلا éco. تحس beaucoup de différence كي déclencher l'éco وكي تنحيه. تاني نبقاو في les options، فيها limiteur، limiteur régulateur، هذه باينه، فيها limiteur régulateur. فيها هنا l'ordinateur de bord اللي bon نقدروا نقولوا ordinateur de bord، دوكا ماهوش يبان. دير contact عيسى. هاوليك هنا تقدر تبدل هكا les paramètres كذا، تبدل les paramètres منا تهبط، وهنا يوري لك ف l'afficheur. وري هنا عيسى، ف l'afficheur يوري لك هنا consommation، يعني vitesse moyenne، distance، autonomie، et cetera. هذه هي. الكيلس فيها start and stop، يعني c'est une Clio citadine وكاع، بصح فيها start and stop كيما الايبيزا وكاع كذا، بصح la différence c'est que هذه رخيصة عليهم كاع. فيها start and stop، تفريني، تكليكي وتنوض تشعل الطوموبيل، يعني بلا ما دير الكارطه ما والو، ما دير الكارطه، تخلي كارطه في جيبك، تفريني، تضرب start، تنوض الطوموبيل. واش ثاني؟ Normalement c'est bon، normalement c'est bon. نهضرو برك على l'écran. L'écran فيه، bon، l'écran فيه البلوتوث وكاع، فيه البلوتوث، تكونيكتي تليفون tranquille. عندك هنا les commodos تاع les commodos كيما بكري، ما تبدلش مع عندهم، بصح trouve ça très très pratique، يعني vraiment تساعد بزاف كي يجي هنا في، يجي هنا في ال volant. هادو كي يجيو هنا في ال volant هايله، تكونيكتي تليفون، très très pratique، fonctionnel بزاف. نهضروا ثاني على les feux automatiques. فيها les feux automatiques، يعني هنا تحطها في ال auto تولي في الليل تشعل وحده، في النهار تشعل وحده، ما تكسرش راسك كاع، اوتوماتيك في شباب. فيها l'automatique ثاني في les essuie-glaces، فيها les essuie-glaces automatiques، ها هي ليك essuie-glaces automatiques. C'est tout، c'est tout normalement. هادو هما les options، les options اللي كاين. فيها ثاني aide de démarrage en côte. يعني في la côte تعاونك، يعني فيها كاع les options اللي تقدر اللي كاين دوكا في العصر، يعني في الطوموبيلات actuelles، كاع les options، tout ce qu'il faut comme options، و c'est bien pour une citadine. prix تاعها معقول بزاف، معقول دوكا par rapport واش كاين، يعني واش كاين les options. مثلا فابيا، je sais pas لا فيها فابيا، اللي عنده فابيا قلنا في les commentaires اذا فيها aide de démarrage en côte، وكاع والله ماني عارف. Sinon هذه هي، وشنو عايز؟ واش حبيت؟ L'arrière، l'arrière. لو l'arrière. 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 Les places arrière confortables ثاني، confortables بصح شوية ضيقين، شوية ضيقه la place arrière. يعني les places arrière شوية ضيقين. مثلا انا كي نريح فيها ضيق خويا، ضيق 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 بزاف par rapport i10، بالك كبير عليها من اللور. يعني بكل صراحة هذا c'est un défaut في الكليو. Bon، فيها quelques défauts، دوك نهضروا عليها. Quelques défauts، défaut numéro 1، déjà نغري قص، défaut numéro 1 اللي je peux reprocher à cette voiture، c'est que فيها تقربيع على l'arrière. كاع les كليو، la majorité، اللي عنده كليو يقدر يقول لنا est-ce que عنده ما عندوش هاد التقربيع، est-ce que يعرف كاش طريقه باش نحيو يمات يماه، parce que يهبل فيها تقربيع l'arrière. كلي كي تكون زعما ال roue de l'avant يكونوا عايين شوية على ال roue de l'arrière تقربع لك، تحس خفيف، بصح طوموبيل جديدة normalement فيها حتى تقربيع، alors que هذه فيها تقربيع malheureusement. Mais معليش، وكاع les كليو فيها، parce que même GT Line هذيك اللي قلت لكم كابر بالك نفيلميها تاع واحد من العائلة تاعي فيها تقربيع ثاني l'arrière. Donc j'ai remarqué que كاع les كليو راه فيهم هاد التقربيع. Mais bon معليش، je pense qu'on a fait le tour، يعني درنا كاع عليها صاير داير. La malle، la malle كيما كتشوفوا، bon مليحه، ça va، ترفد نقول لك deux bagages، deux grandes valises، ترفدهم à l'aise. ما فيهاش roue de secours هنايا، elle est profonde، ما فيهاش roue de secours. Roue de secours تجي من تحت، يعني تهبطها بالكابل، تهبطها كاين واحد الكابل هكا تطلقها بالعقل تهبط roue de secours تمونطيها. هذه هي la malle. Bon، نكملوا مع les défauts تاع هاد الطوموبيل. Défaut numéro 2 اللي نقدر نمدولها انه les commodos، نروح نوريك les commodos. Les commodos بزاف خفاف grave، تحسب تاع كليو دبزه. هاد ال commodo كليو دبزه direct. وحبك premier jour كي ضربت coup de phare الصباح نكسرو، tellement خفيف بزاف. Commodos هادو خفاف وقدم، style قديم تاع السونديرو، باك شابين عليها. هذا ال deuxième défaut. Troisième défaut، la boîte تاعها ثقيلة شويه، ما تحسبش طوموبيل جديده، la boîte شوية ثقيله، ماشي حاجه، bon هي normale، بعد تولي كي توالفها تولي normale، بصح ماشي كيما تاع par exemple كيما صاحبي عيسى اللي موراكم عنده بولو 2012، la boîte تاعها خير من la boîte هذه، beaucoup mieux. Je préfère la boîte تاع البولو. هذه طوموبيل جديده، الاخرى 2012. Bon يعني les défauts normalement هذو هما les gros défauts. Sinon بعد كل واحد واش يحب، كل واحد واش. انا j'étais pas trop fan، ما كنتش نحبو بزاف رونو، بصح من بعد عجبني في هاد la كليو عجبتني. وكاين يهضروا عليه غير بالخير، كاين اللي يقول لك لا لا، كاين كل واحد كيفاش، يعني كل واحد يمد لنا خبراته مع التعامل مع رونو. يقول لك تسقسي المجرب ما تسقسيش الطبيب، تسقسي الكساب خويا، كساب هو هذاك الرسمي. Je pense que وصلنا la fin تاع هاد la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. ميرسي عيسى اللي عاونتني. Bon نجيب باش نوريه لكم، ما حابش، معليش، c'est pas grave. Merci pour اللي عاونتني كذا منا باش فيلمينا. Sans problème، sans problème. Bientôt نديرو les véhicules particuliers، بالك نديرو شوية قدام، véhicules اللي نحبهم، اللي شايفهم، اللي كذا تاع la famille كذا، ناخذ كاع نرمصهم، نديرو فيديوهات. اذا صحبتكم و copie copie.